واحد من أشهر المعالم السياحية بكل إيران، اللي فيديوهاته تارسة المواقع الاجتماعية، اللي هو نمك أبرود، من أحلى الأماكن السياحية الموجودة بشمال إيران، وصدقوني ضرورة تمرون عليه. بالبداية تقطع تذكرة ب6000 دينار في سبيل تصعد بالتلفريك. مجرد دخولك للغرفة هنا الوضع راح يختلف، كل ما تبدي ترتفع كل ما راح تشوف الأماكن السياحية الموجودة كلها. بعد نص ساعة راح توصلون لنص الجبل، هنا راح تبدي تتسلق في سبيل تستكشف المكان. فعليا راح تكون بنص الغيوم. بالنسبة اللي يسألون على ارتفاعه، كل ما تبدي تصعد أكثر كل ما مستوى الأكسجين راح يقل. بمجرد وصولك راح تشوف المطاعم، المقاهي والمساجد. أما القعدات هاي سالفتها سالفة. عشاق الطبيعة راح يستمتعون بهذا المكان. بالنهاية راح ياخذك الواس وتبدي تصعد أكثر وأكثر، لكن المشكلة راح تصير بالنزول، صدقني راح تشبع تعب. أما إذا وصلت لإيران ضرورة تمرون عليها. لعبة ضيم. صعدك السيارة على هاي الجهة من هالي فوق نهاية القمة. شلون هذولاك؟